تفضل حبيبي. شكرا حبيبتي. غريب الأمر، ها أنا زيد الآن بعد أن كنت عبدا عند رسول الله تبناني ولم يجعلني عبدا بعد اليوم. من زوجني ابنة عمته زينب بنت الجحش. حقا إني محظوظ إني تزوجتك حبيبتي. سأشتاق إليك. إني ذاهب الآن، ولكن اعلمي أن أبي قد يأتي في أي وقت، وأنت تعلمينه جيدا، فإنه زير نساء وقد يشتهيك. عليك بالحرص من هذا الأب. حاضر حبيبي. أين زيد من المرأة؟ لقد خرج يا رسول الله. سبحان الله مقلب القلوب. السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا رسول الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا بني. لقد علمت أنك ذهبت إلى بيتي. هل في نفسك من زوجتي شيئا؟ فإن تريدها أن أتركها لك فهي لك يا رسول الله. امسك زوجك واتق الله يا زيد. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين. يا زوجي يا رسول الله، أفلا تخشى ما سيقوله الناس الآن؟ ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. يا رسول الله، أفلا تخشى أن يقال أنك نكحت زوجة ابنك بالتبني؟ ما كان رسول الله أبا لأحد. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. هذا تكريم لك يا زينب، فبعد أن تزوجت هذا العبد أنت الآن زوجة سيد الخلق. حبيبي يا رسول الله.